حقيقة عادل تمت السيطرة الكاملة لهذه الانفجارات التي حدثت في منطقة المصفح، ومنطقة المصفح الصناعية التي تقع تقريبا في منطقة غرب أبو ظبي، وأيضا انفجار في منطقة أو حريق حدث أيضا في منطقة الإنشاءات الجديدة في مطارات أبو ظبي الدولي. هذه التحقيقات التي صدر أو البيان الذي صدر من شرطة أبو ظبي يؤكد بأن الجهات المعنية رصدت حقيقة أجسام طائرات صغيرة يحتمل أن تكون لطائرات بدون طيار درون وقعت في المنطقتين، وهي التي تسببت في الانفجار والحريق الآخر. حقيقة الآن السلطات أو الجهات المختصة بدأت أو باشرت تحقيقات موسعة حول سبب الحريق الذي وقع في منطقة المصفح، وانفجار 3 صراهيج من المواد المحروقات البترولية، والحريق الذي حدث أيضا في منطقة الإنشاءات. نعلم أن مطار أبو ظبي يخضع لتوسعة أو إنشاء مطار جديد في الجانب الغربي، وهذه المنطقة مأهولة ولا توجد حقيقة حسب ما كان واضحا من البيان والجهات والمصادر المعنية بأن لا توجد هناك أي أضرار حتى هذه اللحظة تسببت. هل هو حريق محدود عبد الله كما يعني تشير المعلومات؟ هل هو حريق محدود في المطار في التوسعة تحديدا في مطار أبو ظبي؟ نعم، كان حريق مثل ما أشار أو البيان بأنه كان من ساعات الصباح هذا اليوم، وتمت السيطرة مثل ما أشرنا سابقا يعني من قبل ساعات، والآن الجهات المختصة باشرت عمليات التحقيق، وهذا كان واضحا من خلال البيان عادل. أيضا